إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيباً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أيها المسلمون، نقف هذا اليوم مع فريضة من فرائض الله فرضها على كل مسلم، غني أو فقير، صحيح أو مريض، ذكر أو أنثى، مقيم أو مسافر، في أمن أو في خوف. هي الفارقة بين المسلم والكافر، وهي عمود الدين، وهي أول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة. فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. هي قرة عين النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الدنيا، وهي قرة أتباعه، وهي قرة عيون أتباعه من هذه الأمة. هذه الفريضة هي الركن الثاني من أركان الإسلام، هي الصلاة يا عباد الله. الصلاة التي حافظ عليها وأقامها أقوام فسعدوا واطمأنوا في هذه الدنيا، وسيسعدون بإذن الله يوم القيامة. الصلاة التي فرط وتهاون فيها آخرون، الصلاة التي فرط وتهاون فيها آخرون فأهملوها وأخروها ونقروها وضيعوها، فضيعهم الله والعياذ بالله. يقول نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. وكان أمير المؤمنين عمر الفاروق رضي الله عنه يكتب إلى أمرائه على المدن والقرى: إن أهم أمركم عندي الصلاة، فمن حفظها وحافظ عليها حفظ دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع. ومن ترك الصلاة كلها عامداً فلا حظ له في الإسلام. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. أيها المؤمنون، أجمع علماء الإسلام على أن للصلوات الخمس أوقاتاً لا بد أن تؤدى فيها، وأنه لا يحل لمسلم أن يصلي صلاة مفروضة قبل وقتها، ولا يحل له أن يؤخرها عن وقتها. يقول عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقد توعد الله المصلين الذين يخرجون الصلاة
الذين يخرجون الصلاة المكتوبة عن وقتها فلا يصلونها إلا بعد خروج وقتها. يقول سبحانه: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. فتأخير الصلاة عن وقتها الذي يجب فعلها فيه عمدا من كبائر الذنوب، وهذه حال المنافقين وفسقة المسلمين الذين يصلون وفق أهوائهم لا وفق هدي نبيهم صلى الله عليه وسلم، يفعلون ذلك تهاونا وعصيانا واستخفافا بأمر الله تعالى. وأما من أخرها ناسيا أو نائما من غير تفريط فلا إثم عليه، فيصليها النائم إذا استيقظ والناسي إذا ذكر، لقوله صلى الله عليه وسلم: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. ومن التفريط يا عباد الله النوم بعد دخول وقت الصلاة ممن يغلب على ظنه عدم الاستيقاظ إلا بعد خروج وقتها. وأما من تعمد توقيت المنبه بعد طلوع الشمس واعتاد على ذلك غير مبال بصلاة الفجر مثلا فإنه واقع في إثم عظيم والعياذ بالله. أيها المسلمون، لا يجوز للمسلم أن يؤخر صلاة العصر بلا عذر حتى اصفرار الشمس، ومن فعل ذلك فهو آثم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وقت العصر ما لم تصفر الشمس. ولما رواه أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تلك صلاة المنافقين، تلك صلاة المنافقين، تلك صلاة المنافقين، يجلس أحدهم حتى إذا اصفرت الشمس فكانت بين قرني شيطان أو على قرني شيطان قام فنقر 4 لا يذكر الله فيها إلا قليلا. ولا يجوز للمسلم يا عباد الله أن يؤخر صلاة العشاء بعد نصف الليل، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ووقت صلاة العشاء إلى نصف الليل. ولا يجوز للمسلم أن يؤخر صلاة الفجر إلى طلوع الشمس، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: وقت صلاة الصبح من طلوع الفجر ما لم تطلع الشمس. أيها المؤمنون، لا تلهينكم أموالكم ولا أولادكم ولا تنسينكم تجارتكم ولا أسواقكم. حافظوا على أمركم، حافظوا على ما أمركم الله بالمحافظة عليه، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. كونوا ممن أثنى الله عليهم: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: من سره أن يلقى الله غدا مسلما يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: من سره أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن، فإن الله شرع لنبيكم صلى الله عليه وسلم سنن الهدى وإنهن من سنن الهدى. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. وما من رجل يتطهر فيحسن الطهور ثم يعمد إلى مسجد من هذه المساجد إلا كتب الله له بكل خطوة يخطوها حسنة ويرفعه بها درجة ويحط عنه بها سيئة. ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف.
اللهم اجعلنا من الذين هم على صلواتهم يحافظون وفي صلاتهم خاشعون وعلى صلاتهم دائمون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. أيها المؤمنون، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال: يا رسول الله، إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته، فرخص له. فلما ولى دعاه فقال: هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال: نعم. قال: فأجب. وفي رواية قال: لا أجد لك رخصة. فكيف بالمبصر القوي الفتي؟ فكيف بالمبصر القوي الفتي يا عباد الله؟ هل له رخصة في أن يتخلف عن الصلاة في الجماعة مع المسلمين؟ عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. فإلى من يسمع الأذان ولا يجيب، إلى من يتراخى ويتوانى، إلى من يتثاقل ويتشاغل ويتساهل. اعلم أن من خرج إلى المسجد أو راح فهو كالضيف الزائر، ولكن هو قادم على من؟ هو ضيف من؟ إنه في ضيافة الله العظيم وكرامته ونعمته ومنته. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط. فسابق أيها المؤمن إلى هذه الخيرات واغتنم هذه الأجور لعلك تكون من المفلحين الفائزين. نسأل الله أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى فيه بملائكته ثم بكم أيها المؤمنون، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والتقوى، اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والتقوى، اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق والتقوى، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم وفق الجيش الباكستاني لما فيه الخير، اللهم
وفق جيش باكستان، اللهم وفق جيش باكستان ليكون درعا حصينا منيعا لباكستان وأهلها وللإسلام والمسلمين. اللهم وفق الجيش الباكستاني ليكون درعا حصينا للإسلام والمسلمين ولأهل باكستان. اللهم وفق الجيش الباكستاني ليكون درعا حصينا للإسلام والمسلمين ولباكستان وأهلها. اللهم وفق حكومة باكستان لما فيه الخير لأهل باكستان وللمسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، ووفق ولي عهده لما فيه الخير، وارزقه البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.